اوبيرا وحنا حبسناه ما كلاشاهاش، هضر عليها غير شوية وقلعها من الواسطة. قلت لك اوبيرا. بصح استنى، ما تعيطيش سليم، ما انا نهضر هكا اوبيرا، مانيش نعيط. هذه تكالماي تكالماي تكالماي، انا نحترمك، تكالماي الله يسترك. Bien sûr، انا ثاني هذه ma façon de parler. يا صح، شوفي نهضر معاك حاجه، انا ما كاينين انت تهضري معايا في ال privé، parce que انا جاوني خبر بلي كي تقولي انت للناس تهضري معايا في ال privé، انا ما عندي معاك استنى استنى خويا، استنى استنى. خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك. اوبيرا، jamais de la vie. خليني نهضر معاك، انا ما كاش بنت المراة اللي نهضر معاها في ال privé. انا ثاني ما نهضر مع حتى واحد في ال privé، ما عندي confiance حتى في واحد. ما تعيطيش، خلاص ماشي مشكل. سمعيني، وهذيك الهضرة تاع تقولي لي انت علي من انا نهضر، انا ما jamais جيت ونقول لك انت علي من تهضري، هضري علي من حبيتي، وما كاش واحد يدخل روحه في اموري باش يقول لي علي من نهضر وعلي من ما نهضرش. انا نحترمك ونحترم المحتوى تاعك وما عندي حتى مشكل معك، بصح ما كاش ندخلوا في حياة الناس واش نهضروا. انا نعرف وقتاش نهضر في فلان ونعرف كلش، هو كل واحد راه جاي في مواضيعك، contraire انا راني متبع كلش. بصح باش تجي انت تقولي لي باللي اهضر وعلاش ماكش تهضر وفي ال live تاعك، non. اسمعني، سمعتك اوبيرا، خليني نفهمك. هذه هي النقطة اللي حبيت نوصلها لك برك. هذا انا ثاني نوصل لك النقطة تاعي، نوصل لك النقطة تاعي اوبيرا. انا دخلوا عندي وقال لك باللي اوبيرا راه معاها، راني هدرت مع ناس وصلت لك message معاه. انا عمري ما هدرت معاك privé، وانا اصلا ما عنديش الناس يدخلوا عندي privé، ما نهضرش اوبيرا مع حتى واحد privé، انا هكا ما عندي confiance في واحد. فقلت له باللي وصل له الهضرة، وصلوني شوشرات مع اللي انا ما نبغيش ال privé. شادرت انا قلتها en plein live، قلت لك اوبيرا راهم قالوا، وانا راني نشكك في هذه المقولة. يا كي تقول انت ما نديرش على ال privé، وعلاش كي دايرت لهم حساب؟ يا اخي انت ما ديريش على ال privé وكي تسمعي هاد تسمى الهضرة كاع اللي سمعتيها في ال privé جاتك غير على اوبيرا مع من نهضر. Non سليمة، كبري عقلك ثاني. والله العظيم ما شكيت فيك لقطة، ما شكيت فيك. اسمعي اسمعي، انا شوفي، انا باش تفهمي نعطيك اوبيرا، ماشي باش راني نعطيك شغل استفسار باش نفسر لك ولا باش نوضح لك. انا ما نسمع بحتى واحد، شتي هادو اللي في les réseaux complets، شتي من كبيرهم لصغيرهم، ما نسمع بحتى واحد، وما كاش اللي يقول لي واش نهضر، وما كاش اللي يجيب لي ورقة واش نهضر، وما كاش اللي يقول لي اوبيرا هاو فلان ولا فلان ولا فلان. انا ما رانيش كلب باش نتحرش، سمعتيني ولا لا؟ لا، انا اللي غلط اللي جاني في طريقي نشوفو نزبلو، من حقي. كيما انت راكي تهضري على حاجة فاسدة في انسانه بينك وبينها، انا نجوز عليك سلام سلام ونجي رايح، بصح ما كاش اللي يدخل فيا ويقول لي مع من تهضر ولا شكون نهضر، ولا انا نجي لك سليمة نعيط لك نقول لك هضري في فلان. انا الطبيعة ما تعجبنيش، انا ماذا بيا ما انا قلت كي نشوفك live نطلع نديكلاري لك نقول لك ها واش كاين واش كاين، فهمتيني؟ وانا نحترمك اختي وتهلاي لي في روحك وربي يحفظك. السلام عليكم، وجاب لي ربي ان شاء الله ما تعاودش في سليمة، وهذه هي اي حاجة راني البارح قللت من احترامي، انت طيحت في حقي البارح عندك في ال live، قلت لا لا ما طيحتش، parce que انتوما جي انت الناس تاعك يجوا عندي هضري مع الناس تاعك، يجوا عندي هاو هاي واش قالت له سليمة هضر. لا لا jamais، انا les abonnés تاعي. الناس ديالك، اسمعي، الناس جاو عندي كبداو يكتبوا في les commentaires هاي سليمة قالت واش قال او واش او قال اوبيرا واش قالت له سليمة، قلت لها قلت لك اوبيرا، قلت لك كيما راك تحارب في الفساد ورانا نحاربوا فيها هذه وحدنا، عاوني، قلت تكلم عليها عاوني، يعني انني شوفي انا اذا سمحت مني خطا. شوفي team اوبيرا كاع راهم معايا، jamais حطيت لواحد الموس، كاع راهم برضايتهم، كاع يحبوني. علاش؟ parce que راني على حق. انا ما نروحش نقول للناس وقفوا معايا، ما نروحش نقول للناس حلوا les comptes وسبوا الناس. الناس راهي وحدها كي تحبك تشوف في محتوى نقي ومحتوى راه يعاون في الناس، الناس راح توقف معاك. انا ما خصني ni دعم، ما خصني والو، ما خصني حتى حاجة. لو كان بيا الدعم لو كان نفتح من 8 تاع الصباح ل 10 تاع الليل. بصح انا suis pas le genre هذا. اهضري في المواضيع تاعك، اخبطي اللي حبيتي، سربي اللي حبيتي، ما عندك حتى مشكل، واحد ما يسلك، راكي حره. حاجة ما عجبتكش هضري عليها. بصح باش ندخلوا في قضايا تاع الناس ونقولوا للناس واش يقولوا، non، اقسميهم كاع، راني معاك، انا ما عنديش مشكل، انا contre عليهم كاع. انا من قشيحه وجبد قشيحه، فريد ربحي، عاهره بريطانيا، عاهره السويد، اللفعه، سبانكو، رايان، الزبل تاع كاع راهم اخي اسمعني اوبيرا، انا طلبت نداء. اسمعي هنا. شفت انت كيما تستنجد من الدولة الجزائرية من السلطات، انا ناشدتك يعني. من السلطات، شوفي ما تهضريليش على السلطات، السلطات يا راني نقول لك اسمعني، ما تسمعني. خاطينا السياسة. اسمعي سليمة، كلمة الاخرى نقولها، كملي في المحتوى تاعك. لا انا ثاني عندي كلمة ليك، انا تفضلي. استنجاب، يعني درت لك نداء، استنجدت بيك، يعني ça fait plaisir، قلت لك اوبيرا هذه ما راكش تشوف فيها. فهمتني شنو قصدي؟ ايه سناي، انا بالنسبة لي انا سناي دوك حنا ما بانوش صغار، وكان جيتي انت تصرفيها وحدك مع عقلك تعرفي واش كاين. تقولي اوبيرا شوف هو ما هضرش عليها parce que خليني نهضر عليها انا، parce que تجي باسله انت تهضري على الناس ونزيد نهضر عليهم انا. والله العظيم مالا خاصك تفهمي، خاصك تكبري عقلك. شوف خويا دوك الا كتبتي ما تجيش على psychologue، الا سمعتني كتبتي اسم psychologue وما كاينش psychologue، هذيك حاجة واحدة اخرى تسمى. بصح انا نعطيك القضية الناس تفهم غير بالاشاره. دوك انا ما نكذبش عليك، انا عندي في الراس تسمى كي نشوف انسان تهضر على انسان ولا انسانه ما نقدرش ندخل انا ثاني نهضر عليها، نجوزها هكذا ندير لها publicité عندي، بصح ما نقعدش نبلبل عليها. تسمى انت تهضري عليها وانا نهضر عليها هكذا باش نوضحوا للناس واش كاين. شوف الا سمعت مني خطا، الا فهمت مني كلام غير ما وصلكش نيشان، انا نتاسف خويا، بالك وصلتك message. بغيت نوصيك على حاجه، عمرك ولا دير على les abonnés parce que يديروا الفتنه. عمري ما نقلل من احترامك ولا نقلل من شانك. اسمع، لو كان سمعت les abonnés كان طلعت وقلت لك كلام ماشي هو هذاك. بصح انا ثاني جاو ليا قالوا لي كذا وكذا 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 وكذا، بصح انا jamais سمعت لواحد وما على بالي بحتى واحد. انا نشوف ونصرف ونعرف نوزن، نشوف الانسان كيفاش يهضر معاك. اختي سامحيني. خويا بيناتنا، وانا نعزك ونحترمك وتعرف باللي انا نعزك. الله صح اختي، الله يبارك، ربي يحفظك، صح سلام. هكا خير يطلع معايا في ال live تاعي باش كاع الناس تسمع وكاع الناس تشوف. نصافى انا وياه قدامكم، والله ما عندي مع privé مع حتى واحد، انا مكويه من ال privé، مكويه، jamais عندي privé. عندها الصح، ما انا قلتها لهم، قلت لهم باللي ماشي انا نهضر عليها وهو يهضر عليها en même temps، زعما جاية باسله قضية بسال. راه شايفني بلي انا راني مكفيه وموفيه، كفيت ووفيت، دار لها شوية تشليله شابه، c'est bon. سمعني قال لي oui سليمة راني استجبت للنداء تاعك، هيا تشليله شابه، c'est bon. ما تبقاش تقعد عندها تقول تخاف من سليمة وتجي عندي انا تقولي تخافي من اوبرا يكلاشيك باش ديروا بيناتنا الشكامه. حاشا الناس الطيبه. Bravo à moi et bravo à اوبرا، point. نقهروكم من التالي. انا je lui dois que le respect، عندي معاه حتى علاقه، عندي معاه le respect. يدخل عندي يكبر بيا، يدخل عندها نكبر بيه. غرتو مشتو يدخل عندي يكبر بيا، ها غرتو، ها خاطش قاني صنديده. انا رجال استعرفوا بيا الحمد لله، كون لقى فيا فاصلة خطا ما يسمعش كاع بيا، وطلع قدامكم باش يصفي رقبته. Il a tout à fait raison.